يلا يا بابا يلا بدنا نخلص. يلا ايش هاي؟ يلا يلا قبل ما تجي الماما. يلا من حقي اول اشي ايش اسم الدرس؟ حقوق. حقوق ايش؟ حقوق الطفل. شو حقوق شو؟ حقوق الطفل. ايه ركزي وبلا ضحك برادة. يلا من حقي ايش؟ ايش اول حق؟ ايش الصورة هون؟ شو بيسووا هذول الاطفال في الصورة؟ من حقي ان ان من حقي ان اتعلم. اتعلم العص عجنابكي. من حقي ان اتعلم. هاي صعبة؟ لوين بتضحكي؟ لوين بتضحكي؟ هسه بهرن اسنانكي. اللي بعديها من حقي هون شو هذول؟ شو مالهم الاولاد هذول؟ شوف شو بيسووا هذول الاولاد؟ من حقي ايش؟ اقري خلصي. الحماية. الحماية. شو من شو الحماية؟ من ضف. من الحماية من الضف. الحماية من العنف، عنف اللي يطلع من راسك، فاهمة؟ ركزي هون ركزي، شو حق الطفل هون؟ حقه من ايش؟ عنف. الحماية من العنف، من العنف. هسه كف بهرن اسنانك، يلا يلعن ابوكي. طيب من حقي شو هون؟ من حقي التعبير عن رأيي. من مثل ايش؟ الحرية مثل ايش؟ كي كي ضلك اضحكي، ضلك اضحكي. من حقي التعبير عن رأيي بالكتابة والرسم والكلام. ولا نفس بقول، ولا نفس. من حق التعبير عن رأيي بالكتابة والرسم والكلام، ولا نفس، ولا نفس بقول. آخر واحدة، من حقي شو؟ من حقي أن إيش؟ من حقي شو؟ لا حول ولا قوة، طلعتيني عن ديني. من حقي أن ألعب، تلعب الدحل براسكي. من حقي أن لا تضحكي، لا تضحكي. حقوق الطفل هذا الدرس مهم، لازم تحفظيه، لازم تفهميه كويس، فاهمة؟ فاهمة؟ العن أبو اللي جابكي. يلا انقلعي، امشي انقلعي يلا.